أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى رشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شتاتا وأنا ظننا أن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجالا من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم لن يبعث الله أحدا وأنا لامسنا السماء فوجدناها ملئت حراسا شديدا وشهوبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق كدادا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا من المسلمون ومن القاسطون فمن أسلم فأولئك تهربا رشدا وأما القاسطون فقالوا لجهنم هتبا وعلوا استقاموا على الطريقات لأسقناهم ماء غدقا لنفتناهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا سعدا وأن المساجد الله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما كان عبد الله يدعوه كادوا يكونوا عليه لبادا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجير
يأتيني من الله أحد ولم أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسوله ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إني أدري قريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالة ربه وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.